كل عام أنتم بخير. هذا عيدنا الأكبر، عيد الأضحى، خير يوم على مدار السنة طلعت فيه الشمس، وعيدنا جزء من شعائرنا، وعيدنا جزء من هويتنا. قال عليه الصلاة والسلام: إن لكل قوم عيد، وهذا عيدنا أهل الإسلام. وقال: إن الله أبدلكم خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. هذا يوم الأضحى، أسأل الله عز وجل أن يعيد علينا وعليكم هذا العيد وغيره من الأعياد، وأمتنا في عز ومجد وسؤدد، وأسأله تبارك وتعالى أن يعيد هذا العيد علينا في أمن وأمان وصحة وخير وبركة لبلدنا ولسائر بلاد المسلمين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم.